أول خبر يستحق الاهتمام هو استقالة إياد مدني أمين عام منظمة التعاون الإسلامي بعد الإساءة التي وجهها للرئيس عبد الفتاح السيسي. والاستقالة زي ما انتم شايفين أهو مكتوبة من أمانة منظمة التعاون الإسلامي الأمانة العامة. تود الأمانة العامة لمنظمة التعاون الإسلامي أن تفيد بأن السيد إياد أمين مدني قد تقدم باستقالته من منصبه كأمين عام لمنظمة التعاون الإسلامي، وذلك لأسباب صحية. يعني حفظا لماء الوجه دايما ما بيكتبوش السبب الحقيقي، إنما بالتأكيد الأسباب الصحية ممكن تكون متعلقة باللسان. يعني الإساءة كانت واضحة في استخدام لفظ خطأ فاحش لما قال الرئيس السيسي بدلا من السبسي، وبعد كده تهكم على وقعة الثلاجة. يعني ليس من مهمة أمين عام لمنظمة هدفها التعاون الإسلامي، هدفها التعاون، أنه يسيء لرئيس أكبر دولة إسلامية. تخيلوا التناقض الشديد. وبالتالي لم يكن ممكنا أن يستمر في منصبه كأمين عام للتعاون الإسلامي بعد أن وجه هذه الإساءة للرئيس عبد الفتاح السيسي. موقف مصر كان حازما، رفض الاعتذار. لو قبلت مصر اعتذاره كانت الأزمة هتنتهي بالنسبة إليه، لكن لم يكن ممكنا قبول اعتذار من هذا النوع، خاصة أي حد يستطيع أن يميز بين ما يمكن أن نسميه عثرات اللسان، أو أنه لم يكن موفقا في كلمة. لا، ده هو خدم عليها بعد كده. يعني قال السيسي خطأ بدلا من السبسي، وبعد كده خطأ فاحش وبعد كده خدم بواقعة الثلاجة. يعني هنا ما بقاش خلاص عثرة لسان، لا، ده بقى فيه تعمد للإساءة، إما أنه تعمد مقصود أو تعمد يعني بدأ أولا بعثرة لسان وبعد كده استمر في التهكم. لم يكن ممكنا أن يستمر في منصبه بعد هذه الإساءة. منظمة زي ما بقول لكم اسمها التعاون الإسلامي، إزاي كيف ستتعاون معه مصر وهي أكبر دولة إسلامية؟ بالتأكيد ده تم بعد ضغوط من الدول الأعضاء، لأن موقف مصر كان حازما، بالإضافة إلى أن التهكم كمان مفيش ما يبرره، مفيش حتى ما يمكن أنه حد يقول زي ما بقول لكم أنه وقع في لفظ ما دون أن يدري. خدم على اللفظ ثم خدم على الكلام ثم خدم على الحكاية وأطلقها وكأنها نكتة للسخرية من الرئيس عبد الفتاح السيسي. وبالتأكيد كان المصير هو الإقالة. طبعا الاستقالة لأسباب صحية، ده حفظا لماء الوجه. دايما المسؤولين في العالم العربي لما بتتم إقالتهم بهذه الطريقة. مناقشة اليوم متعلقة بقضية أثيرت في مجلس النواب، الحكومة تمشي ولا تقعد؟ القضية ان كان في حماس من عدد كبير من النواب اللي كانوا مؤيدين للحكومة، واللي هم في الكتلة المؤيدة للحكومة وللسلطة اللي هي كتلة دعم مصر. كان هناك حماس كبير لأن لابد من سحب الثقة من الحكومة. يعني الحكومة لازم تمشي الآن. وده طبعا الحماس لما يأتي من نواب يؤيدون الحكومة على الدوام، وبعضهم حتى قلنا لكم انه وكأن مهمته انه جاء لتأييد الحكومة هنا على الفور. طب الحكومة تمشي ولا تستنى شوية؟ اسأل اي مواطن هيقول الحكومة دي ما تستناش ثانية واحدة. شوفوا الدولار وصل لكام واحنا بنتكلم، بيتجاوز الحدود 18 جنيه. هتستنى ايه؟ شوفوا ارتفاع الاسعار بيلتهم البيوت، هتستنى ايه؟ شوفوا الغلاء اللي اصاب كل السلع، من سلع اساسيه لكل السلع حتى
في حياة الأسر. يعني الغلاء أصاب كل السلع والمنتجات. شوفوا الإحباطات المعيشية والاقتصادية، إنه حتى الناس لا تجد أملا مع هذه الحكومة. هي حكومة جت علشان حكومة جباية كما وصفناها، تاخد من جيوب المواطنين، وكمان ما يهمهاش الأسعار ترتفع ولا لا، ما يهمهاش تأثير سياساتها الاقتصادية على المواطنين. الحكومة اللي تغفل العامل الاجتماعي حكومة لا تستحق البقاء. هي اعتقدت بأن إيه يعني لازم نتحمل يا جماعة، وإحنا بنصلح أخطاء حكومات سابقة. طب صلحها تدريجيا، إنما بحزمة خطوات وصفوها بأنها إصلاح اقتصادي، وهي بمثابة انهيار اقتصادي أدت في النهاية إلى النتائج اللي احنا شايفينها. الحكومة ما ينفعش تقعد ثانية واحدة. ده حتى النواب الذين كانوا يتحمسون لها طالبوا بسحب الثقة، وبعدين حصل نقاشات مختلفة، وبعضهم قال طب يلا ندي للحكومة مهلة جديدة، وهي مهلة على جثة المواطن. للأسف الشديد الحكومة هتمشي، يعني هتمشي بعد شهر، بعد 2، بعد 3، لأن حكومة مصابة بلعنات الناس بهذا الشكل، حكومة بدأت تدخل على حياة ومصائر البشر، بتهددهم، وهي مهمتها إنها تنقذ البشر، تحميهم من العوز المعيشي والاجتماعي، من اليأس والإحباط. حكومة كان لازم ما تستناش، وكان في فرصة في مجلس النواب اليوم انه يتم سحب الثقة من الحكومة، لكن للأسف الشديد يعني الحماس اللي أبداه بعض النواب، هذا الحماس بعد مناقشات وبعد ما جاء رئيس الحكومة بنفسه إلى مجلس النواب تم للأسف إعطاء مهلة جديدة للحكومة، وهي مهلة على جثة المواطن اللي بيتأوه كل يوم، بيتألم كل يوم. ولم يعد المواطن بقى، لا هنقول المواطن البسيط ولا الغلبان، يعني ما خلاص. شوفوا قيمة الجنيه انهارت تماما، شوفوا حالة الغلاء الشديدة، شوفوا الإحباطات المعيشية والاقتصادية، شوفوا الحالة اللي بيعيشها المواطن، بأنه حتى بيفقد الأمل في أن غدا هيلاقي الأوضاع ربما تتحسن اقتصاديا. طب الحكومة إذا كانت هتمشي، طب ما تمشي بدري وتستفيد من فكر جديد لحكومة جديدة، ومجلس النواب يمتلك هذه الصلاحيات. للأسف رئيس الحكومة قال إيه بقى؟ قال الكلام اللي هتشوفوه في هذا التنويه، اللي هننوه عن المناقشة اللي هنناقشها معاكم في الجزء الأخير من هذه الحلقة، وهنشرك المواطنين معانا. الحكومة تقعد ولا لازم تمشي حالا؟ مجلس النواب كان أمامه الفرصة اليوم لسحب الثقة، تحمسوا جدا، وبعد ذلك بدأت اجتماعات مغلقة. جاء رئيس الحكومة لمجلس النواب، انتهى كل شيء، هدنة أو مهلة جديدة على جثة المواطن. طبعا حكاية يا جماعة احنا أحسن من سوريا والعراق وليبيا، طب ما خلاص، ما احنا سامعين ده قبل ما الحكومة تيجي. يعني لو الحكومة لما نيجي نسألها ونحاصرها بالأسئلة هتقول أصل احنا أحسن من العراق وسوريا وليبيا، نعم، بس ده مسؤولية الدولة الحقيقة، مش مسؤولية الحكومة. مسؤولية الدولة أعم من الحكومة. الدولة فيها الجيش، فيها القضاء، فيها المؤسسات المختلفة، إنما الحكومة مهمتها الأساسية هي إزاحة الأعباء المعيشية والاقتصادية. مش أنت اللي هتكلمنا عن حماية الدولة، مش أنت اللي هتكلمنا عن حماية الحدود، لا، دي تكلمنا فيها القوات المسلحة. أنت تكلمنا عن حماية المواطن من الإحباطات المعيشية والاقتصادية. أول ما رئيس الحكومة يبتدي يتكلم في كلام مش بتاعه ويقول ما احنا مش سوريا ومش ليبيا والعراق اللي هي مش مهمته، وهذا الإنجاز لا ينسب له، لا، هذا الإنجاز ينسب للقوات المسلحة، وينسب لتماسك الشعب المصري مع جيشه، وينسب لتماسك كل مؤسسات الدولة. مهمة الحكومة اللي كلمنا عنه رئيس الحكومة انه انا
ما حمتش مصر وما خلتهاش زي ليبيا وسوريا والعراق. مش انت اللي عملت كده. هو يكلمنا عن انه حمى المواطن من الاحباطات المعيشيه والاقتصاديه، انه حماه من الغلاء، انه حماه من ارتفاع الاسعار، انه حماه من الجبايه اللي بتاخد من جيوبه كل يوم رسوم جديده وضرائب جديده. يكلمنا عن ده، يكلمنا ازاي ممكن انه يحمي المواطن من الاوضاع المعيشيه، مش يحميه امنيا وعسكريا. مش مهمتك. واذا اتكلم رئيس الحكومه في مهمه ليست مهمته، على الفور انه احنا امام حاله افلاس. خلاص، ما هو بدا مش لاقي حاجه يدافع بها عن نفسه. فاصل احنا مش سوريا والعراق وليبيا. نعم، ولن نصل الى هذه الحاله بفضل التماسك، الصيغه التي لا مثيل لها، قوات مسلحه واراده شعبيه. حاله التماسك وحاله التجانس هي اللي ما خلتناش سوريا وليبيا والعراق. انما رئيس الحكومه لا، ما خلى بعض الناس ما تيجي تشوف اعداد كبيره من المواطنين بتعيش حاله من العوز المعيشي وشظف العيش وقسوه الحياه ما بتقلش عن مواطنين في سوريا وفي ليبيا والعراق. ودي مهمتك، هي دي مهمتك، هو الجانب الاقتصادي. لكن رئيس الحكومه تغافل ده وبدأ يتباهى بانتصار ليس له. الانتصار اللي رئيس الحكومة اللي نسقف له انه انا تمكنت من حماية المواطن من الاحباطات الاقتصادية. ده هنناقشها معاكم بعد قليل، ما بين نواب يؤيدون الابقاء على الحكومة وبيقولوا هي تعمل ايه، ونواب يتحمسون لرحيل الحكومة الآن قبل غدا. الآن قبل غدا، لأن الوقت بيكون مهما جدا لحماية المواطن. المشهد اللي فيه مواطن، انتوا عارفين انه هيتم استغلال اي مشاهد فيها انتحار. محاولة انتحار مواطن على الكوبري في طلخة استغلها البعض وتبين ان المواطن هارب من التجنيد. حتى لو المواطن ده عنده مشاكل اقتصادية ومعيشية، كمان نشوف هذه المشاكل ايه. يعني في الشك بيتم استغلاله واستثمار او صناعه مشاهد من هذا النوع. والمواطن مش محتاج عشان نعبر عن احباطاته المعيشيه ان احنا نقول ان البعض بيحاول انه ينتحر يعني، ولا يمكن ان نشجع على الانتحار. لكن هو في محاوله من البعض لاعاده بوعزيزي جديد، على اعتبار ان انتحار البوعزيزي في تونس كان مدخلا للربيع العربي، وبالتالي هنا يتخيل البعض، يتوهم انه بواقع انتحار ده يعني يمكن انه يعمل حالة بلد. لا، مهما نتكلم عن الاحباطات المعيشية وعن الفشل الاقتصادي، لكن الناس يتمسكون بالحفاظ على سلطة 30/6 ويتمسكون بتحقيق أهدافها، لأنه الناس شركاء في هذه الثورة، هم الذين صنعوها مع المؤسسات المختلفة اللي انحازت للإرادة الشعبية. وبالتالي هنا نتعامل مع هذه الوقائع في حدودها. كمان في فيديوهات بتنتشر بشكل كبير جدا، علينا أن ننتبه ليها. ناس بتلبس لبس ضباط جيش واتكلموا على انه الجيش هينشق، والجيش يعني الجيش المصري تحديدا اللي لا يمكن انك تستخدم معه هذا القاموس من المصطلحات او هذه المصطلحات اللي هي جزء من قاموس ليس موجودا في مصر. بنشوفه وبتستخدمه دول تانية، لكن في مصر تحديدا محدش يتكلم عن ثبات الجيش المصري وتماسكه، وانه دائما على كلمة واحدة، وانه دائما بيحترم القيادات، وان المؤسسية فيه واحترام القواعد فيه لا مثيل لها في كل جيوش العالم. وبالتالي هنا محاولة التصيد ده، الناس طبعا بتتعامل مع هذه المشاهد بتضحك عليها يعني، لأنها تثق أنه ده لا ضابط جيش ولا ده ضابط شرطة. في شوية فيديوهات نازلين
يعني انتوا فاكرين الاغاني لما كان بعض المطربين ينزل كليبات او ينزل ألبوم ليه؟ لا، في دلوقتي بينزلوا زي المطربين مشاهد وفيديوهات، يتخيلون انه بهذه الفيديوهات هيعملوا حالة انقسام وحالة فتنة داخل البلد. الفيديوهات هتلاقوها منتشرة بشكل كبير لأشخاص تقعد تسمعهم وتضحك، ولا علاقة لها بالجيش ولا علاقة لها بالشرطة. في طالب ثانوي أيضا شنق نفسه بكفر الشيخ، دي بقى تحتاج تحليل نفسي واجتماعي، لأنه هو طالب ثانوي. وطبعا الأسرة لما قابلناهم رفضوا أنهم يعلقوا، مع أنه طبعا يعني حاولوا ساعدوا المجتمع في إيه اللي يوصل طالب ثانوي إلى أنه ينتحر بشنق نفسي. ده تحتاج لتحليل نفسي واجتماعي، يعني عشان البعض بس لا نحملها لحكومة، لا نحملها لعائلة. الحكومة مسؤولة عن إحباطات كتيرة ممكن تدفع ناس إلى حالة اليأس والإحباط، ومع مهما تفاقمت حالة اليأس والإحباط لا يجب